اهلين يا حلوين، كيفكم؟ ان شاء الله بخير. رجعناكم مقطع هالمرة جديد شباب، مقطع حلو وبعرف انتم كنتوا بانتظار هذا المقطع جميعا وبانتظار هذا الحدث شباب. واخيرا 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 رجع الساموراي يا شباب، واخيرا yo شباب. هذا ال skin كنت بانتظاره كثير، انا كنا كثير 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 يعني لدرجة الان انا فترة الاستراحة يا حلوين، انا بالشغل فترة الاستراحة جيت على البيت عملت التسجيل من الشغل يعني شباب، لحد يعني لفترة يعني ما اعرف شو بدي اقول، ما اعرف بدي اقول، ما اعرف شو بدي اقول شباب. يعني بنفس الوقت شباب وانا بالشغل صار معي مشكلة بالشحن، حتى ما قدرت، اضطريت اعمل اشياء لا اقدر احصل على هذا ال skin. okay طبعا شباب بتاسف من الجميع، المقطع هذا مسجله من الشغل، okay، ومسجله على التليفون عندي. راح اول ما لما تشوف الرسم، رسام انا، okay راح تشوفوا رسمي شباب، راح احط لكم المقطع، ما راح يكون في صوتي، ان شاء الله تكون الجودة واضحة وتعجبكم يا شباب. راح احط لكم music وانا عم باخذ هذا ال skin. okay شكرا للجميع اللي تابعنا لاخر فترة ولاخر فيديوهات شباب. لا تنسونا تعملون like share subscribe وتشتركون بقناه اليوتيوب يا حلوين لتصلكم كل جديد كل جديد كل جديد كل جديد. شباب لا تنسون في مسابقة على 20000 جوهرة، لا تنسون تروحوا تشوفوها شباب، اكيد راح تعجبكم. okay و تابعونا شباب، تابعونا من ان شاء الله بعد هذا الفيديو اللي جاي راح اعمل مسابقات، okay و راح تعجبكم. okay روحوا على الفيديو تابعوه متابعة جميلة، ان شاء الله يعجبكم المقطع. طبعا شباب بدي اشرح لكم okay سريعا، لانه ما شرحت بالفيديو، okay ما مو موجود صوتي ولا شيء شباب. الامر هو كالتالي: تدخلون على الحدث، لازم ترسمون، okay لازم تعملون رسم dessiner، يعني ترسمون. okay عندكم الرسم هذا لازم ترسمون الرسم اللي انتم موجودين، okay وبتاخذوا منها طبعا هون عندي مشكلة باللعبة هون ما تفتح عندي كويس هذا الحدث. okay عندكم الرسمة الاولى اللي هي ب 40 جوهره، والرسمه الثانية بخمس يعني ب 180 جوهره. okay الحدث سهل وبسيط، ترسموا وانتم وحظكم شباب. okay بترككم على المقطع، ما بدي اطول عليكم اكثر من هيك، اشوفكم على خير. الناس مثل ما انتم شايفين يعني اخذت ال skin، okay، لبسته وزبطته، عملت له لبسات حلوة. طبعا شباب ال skin شيطان معروف، okay، skin خرافي يعني، شو ما كان تخلطوه بيطلع حلو. okay، ان شاء الله عجبكم المقطع مع ال music. okay، انا حابب يعني اعطوني رايكم شباب بهذا ال style، اعطوني رايكم بالمواصفات بالتعليقات تحت شباب. okay، انا صراحة يعني افضل ال skin على هذا اللبس. انا لبس هذا، افضل هذا ال skin على هذا اللبس. وينه هذا هو؟ انا الصراحة افضل skin الشيطان مع هاللبس الملك، يعني افضله كثير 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 كثير. عم بعملكم استعراض سريع للحساب تعبان، حسابي مش كثير قوي. okay، عن جد كثير حلو شباب، حظا جميلا للجميع. okay، معكم من هون لاخر شهر يا حلوين. عن جد يعني لما اخذت هذا ال skin شباب يعني كنت تقريبا عم برجف. okay كنت بالشغل ولا بالورشه والضجه، وحاولت اجيبه باسرع وقت. ان شاء الله عجبكم الفيديو يا حلوين. حظا جميلا للجميع. okay، يعني مثل ما انتم شايفين، هون واصل التليفون. okay، وجبت اللقطات من الحرق من التليفون وظبطت لكم الفيديو بشكل سريع. ان شاء الله عجبكم الفيديو لليوم يا حلوين، ما بدي اطول عليكم اكثر من هيك. بشوفكم على خير. جنونوتو سلامات، كان معكم اخوكم اليكو جنونوتو.